الحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما. آمين. وفضلا دائما. آمين. ونورا رحما. آمين. وعلما نافعا. آمين. وعقلا كاملا. آمين. وقلبا نورا. آمين. وتوفيقا إحسانا. آمين. توبة نصوحا. آمين. وصبرا جميلا. آمين. وأجرا عليما. آمين. ولسانا ذاكرا. آمين. وبدنا صابرا. آمين. ورزقا واسعا. آمين. وسعيا مشكورا. آمين. وعملا مقبولا. آمين. ودعاء مستجابا. آمين. جنة الفردوس النعيمة. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الحمد لله رب وصلى الله صلى الله تعالى وسلم على هديه سيدنا محمد وعلى آله وسلم. آمين. سبحان آمين. رب العزة عما يصفون